بطاعتك ويسعى في مرضاتك ويرغب فيما عندك ويفر إليك منك ويرجو أيامك ويخاف سوء حسابك ويخشاك حق خشيتك واجعل ثواب أعمالنا جنتك برحمتك وتجاوز عن ذنوبنا برحمتك وأعذنا من ظلمة خطايانا بنور وجهك وتغمدنا بفضلك والبسنا عافيتك وهنئنا كرامتك واتمم علينا نعمتك وعوزينا أن نشكر نعمتك آمين إله الحق رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله الطاهرين أجمعين.